كان يا مكان حتى كان الله كبير في كل مكان. كان الحبق والسوسان في حجر النبي عدنان عليه أبهى الصلاة وأزكى السلام. ويا سامعين الكلام صليوا على خير الأنام. كان حتى كان في واحد الزمان في دوار بعيد ما عنده عنوان. عاشت غلالة في أسرة فقيرة، الأم مريضة مسكينة والأب فقير والخوت صغار، إلا فطروا ما يتغداو ولا تغداو ما يتعشاو. باختصار الفقر كان خوهم وصاحبهم بالليل والنهار. وغلالة كانت زينة، لا الفقر خلاها غبينة ولا الجوع خلاها حزينة. الشعر كي الليل كحل وطويل، والعين عسل مصفي، والروح خفيفة ولطيفة. بنات الدوار كلهم كانوا حاسدينها على زينها. واحد العام حمل الواد وهاج على الدوار وهلك الزرع والبهيمة، وما بقى في دار غلالة ما ياكل الصغير ولا الكبير. ماتت الأم المريضة وزاد الحزن على الفقر، والضحكة هجرات الدار وحلت محلها الدمعة والمرار. وهنا الأب قرر يتزوج ويجيب أم جديدة للدار، لكن هاد المرة ما حسن الاختيار. عوض ما تكون هاد المرة جديدة حنينة على الوليدات الصغار، كانت مرة قاسية ما في قلبها لا رحمة ولا شفقة. وكانت غلالة أكتر وحدة كتآذى من قسوتها. الشغل الكتير هي تديرو، والحطب هي تجيبو، والما تسقيه، وكل هذا باش يدبل زينها ويضعف عودها. لكن غلالة يوم بعد يوم كتزاد جمال، ومع الأيام ما بقات بيد قاسية القلب حيلة، غير شي مرضى ولا قتيلة. إوا في واحد النهار كان البرد والشتا بزاف، رسلات مرات الأب غلالة للغابة تحطب وتبعاتها. إوا ملي غلالة وسطات الغابة طاحت عليها الضبابة. إوا قاسية القلب لقاتها فرصة، جات من وراها ورماتها بحجرة للراس، وبسرعة حفرات ليها القبر ودفناتها. وطارت بالفرحة، لا الغاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات أن الله عظيم الشان ما يغفى ولا ينام. فاقت غلالة ولقات قدامها وجه قبيح، صاحت وصرخات، لكن مول الوجه القبيح ابتسم وقال: لا تخافي يا غلالة، عليك الأمان. انتي ماشي في قبرك، وانا ماشي منكر ولا ناكر. شوف اش داز عليك، وتسنيت حتى خوات الغابة وطلعت الضبابة وجبتك لعندي. شافت فيه غلالة وقالت والخوف باين في عينيها: وشكون انت مولاي الغول؟ ابتسم الوحش مرة أخرى وقال: انا كيف ما قلتي غول، ولكن ماشي بحال القاسية ديال مرات باك. سكنت الغابة من قديم، وعمري ما آذيت شي واحد من البشر. دورات غلالة عينيها وما شافت غير الليل والظلام، وقالت: واش هاد المكان ما تعرف ليلو من نهارو؟ جاوبها الغول: هذا بير قديم انشف الماء منه، وما بقى يجي حد يسقي. شديتو وسديتو وسكنت فيه. هنا خافت غلالة وقالت: سديتيه؟ إذا ما كاين لي يسمع صراخي إلا كانت نيتك الأذية. جاوبها الغول: يا غلالة، قلت لك عمري ما آذيت شي مخلوق، ولو كانت نيتي الآذية لآذيت مرات باك هي الأولى. أنا بغيتك تعيشي معايا وتونسيني، وبحديتك تسليني، وراه ظلام البير خير من ظلام مرات باك. إلا رجعتي ترجعك للحفرة تاني. بدات غلالة تحس بالارتياح وقالت: موافقة سيدي الغول، لكن ما نوعدكش أني نعيش معاك العمر كامل. فرح الغول، أخيرا ولا عنده ونيس من بعد ما كان لا صاحب ولا جليس. شافت غلالة البير ودورت عينيها على اليمين والشمال، وشافت باب مسدود. سولات الغول على أمر الباب. الغول تبدل لونه وغلاط صوته وقال: إلا هداك الباب باب قبيح، لا هو ليل صريح ولا نهار فصيح. الداخل منه غدار، إلا طمع في النهار، والطمع فيه مقتول، واخا يهيج بالأعذار. كانت غلالة فاطنة والبيبة وفهمت المقال، وما بيناتش للغول، وكفات عن السؤال. ومرات الأيام وبدات غلالة كتولف الغول وظلام البير. وبصراحة كان الغول طيب معاها، ما خلاها مخصوصة حتى من شي حاجة. الماكلة المخيرة تاكلها، والكسوة الغزالة يجيبها ليها، والكلمة الطيبة تسمعها منه. مع الوقت محات فكرة الهروب من البير من بالها، لكن أمر الباب دار ليها شوكة في عقلها، والفضول زار بالها: اش كاين من وراه؟ وعلاش وقت ما ذكراتو الغول كيتبدل عليها؟ قالت مع بالها:
اليوم نكشف سره ونعرف أمره. حطات يديها على الساقطة وحلاتو. طلات، لكن ما شافت والو. طريق مظلم وطويل. خدات الشمعة بيديها وشقات طريقها، ومن بعد مدة من المسير شافت في البعيد ضو كيشع كيعمي البصار. فرحات غلالة بالضو، حيت كان في البير الظلام ليلها والشمع نهارها، والضو ما كانت تشوفو غير في الحلم. فرحات وغضبات، حيت خاصها ترجع للبير قبل ما يرجع الغول ويكشف سرها. وبسرعة رجعات، دخلات وسدات وطفات الشمعة ونعسات. رجع الغول وحتى حاجة ما حس بيها، ولكن هاد المرة جاب الغلالة هدية عجيبة وغريبة. جلسات غلالة بين يديه كيف العادة وسولاتو: جبتي لي اليوم؟ جاوبها الغول: هاد المرة جبت لك اللي عمري ما جبته. جبت لك زيت الزيتون، إلا غليتيها وحطيتي فيها رجليك يخرجوا يلمعوا كيف الذهب. وجبت لك الرماد الكحل، إلا كحلتي به عينيك يصبحوا يبرقوا كيف الجوهر. أما الصلصال الأحمر إلا حنيتي به يديك عمرهم ما يتبالوا. هنا غلالة ظنت أن الغول كشف سرها، وأنها عقاب ليها. الزيت المغلية والرماد الكحل والصلصال الأحمر، حيت من قبل نصحها ما تحلش الباب، حيت الباب للبير حجاب. الليل والنهار هو الظلام والنور، والداخل منه غدار هي اللي دخلات. إيوا اللي غدر يستحق العقوبة. قال ليها الوحش: عارفك غلالة أنك شاكة فيا، ولكن الصح قلتو ليك وجربي وشوفي. خدات غلالة الهدية منه وقررت باش تجربها قدامه، باش تمحي شكو ووهامه. لكن المفاجأة، مني شافت غلالة راسها في المراية ما صدقاتش اش شافت. صبحت وحدة من الحور العين، العينين تيبرقوا واليدين والرجلين. وعرفت أن الغول صدقها القول، وأنه ما عرف والو على الباب اللي حلاتو. في اليوم التالي قررت غلالة تحل الباب مرة أخرى وتعرف سر الضوء في آخر الطريق. خرج الغول كيف العادة، وغلالة تبعاتو للباب وشقات طريقها مرة أخرى وزربات في المشية حتى وصلت للنور. قربات وقربات، اش لقاتو مخرج سري للبير، مخرج لروضة جميلة. غلالة ما صدقاتش شافت الورد والطيور والفراشات، جنة فوق الأرض. الطيور تغني والوادي يجري، وغلالة تجري تبعه ترش عليها من ماه. حلات ضفايرها يتنفسوا بعد ما هلكها ظلام البير. وفي البعيد شافت غلالة قصر كبير، وبعض النساء جايين قاصدين المكان يغنيو ويشطحوا. خافت وتخبات بين العشب، وبدات الشمس تغيب. وحسات غلالة بلي الغول قرب يرجع، ورجعت لبيرها قبل ما يتفضح سرها. ومن هذاك اليوم وقت ما خرج الغول كتبعو غلالة للروضة، تجري وتلعب حتى العشية وترجع للبير قبل منه. واحد النهار خرج أمير البلاد يتنزه، وحس بالعطش وقصد الواد. مد يديه للما، ولكن لقى شعرة من ضفاير غلالة كيلعب بها الماء. خداها بين يديه وسول: واش كاينه في البلاد اللي عندها هاد الشعر؟ ما كاين نعاس اليوم. ندق باب الديور باب باب حتى نلقى الكلام جواب. في الحين رجع للقصر، وامر الخدم والحشم يقلبوا على مولات الشعرة، حتى واحد ما كان عارف غلالة اللي كتجي للروضة كل يوم. وغلالة ما كانت عارفة بلي أمير البلاد عليها كيقلب ويدق البيبان. وصل الخبر للأمير أن بنت غريبة على البلاد كتجي كل يوم للروضة وتلعب وتشرب، وقبل ما الشمس تغرب تخوي الروضة. ما عرفوها واش من الإنس ولا من الجان. قرر أمير البلاد يمشي للروضة ويتسناها بنفسه. في الصباح التالي حس الغول بالمرض وما خرج من البير. هنا غلالة ما كانت جاحدة، وقررت تقابلو وتداويه. بقى الوحش في البير يومين، ويومين باتها الأمير في الروضة يتسنى غلالة تظهر. في اليوم التالي رجع للقصر. في البير زاد الحال على الغول، وما عرفت غلالة المردودوة غير الدعاء. وفي اليوم الرابع مات الغول، وحزنات غلالة وبكات، حيت كان الغول بوها وامها وخوها وصاحبها. فات النهار وغلالة عليه باكية، لكن ريحته بدات كتفوح. غطاتو غلالة وخرجات للروضة. ملي خرجات كانت عارفة أن البر ماليه رجوع، وما كاين هنا اللي يحميها لا من البرد ولا الجوع. كانت خايفة وما عارفة لا فين تبات ولا فين تصد. وهي جالسة شافت في البعيد عودة هربانة، ومن وراها رجال تابعينها بحال الحياحة. خافت بزاف،
والعودة جاية قصدها، ووجدات خطاويها للهروب. لكن العودة خفت جريتها حتى وقفت قدامها وقربات، مسحات غلالة على وجهها حتى هدات. وصلوا الحياحة وما فهموش الجرى. العودة اللي ما قدروش يروضوها أيام روضتها غلالة في دقيقة. قرب كبيرهم وخدا الجام وسول غلالة: شكون انت يا بنت الناس؟ خافت غلالة من الجواب، وخافت لي يكونوا هاد الرجال قسم من مرات باها، وقررت بفطنتها ودهائها تعطيهم جواب يمنعهم منها. قالت: أنا اللي خلى اليتام وسكن الظلام، وخلى العروش وسكن مع الوحوش. دابا الوحش هالك والباب سالك، يا نكون بينكم ضيفة ولا ضيفة على دار الخليفة. كبيرهم ما فهم كلامها وقال: هاد البنت أمرها عظيم وما يفهم كلامها غير الشيخ الحكيم. ومشاو جروا العودة ورجعوا للقصر. غير وصلوا حكاو للأمير اش شافوا من غلالة. هنا الأمير عرف بلي هي البنت مولات الضفيرة اللي عليها كيقلب، وبسرعة خرج ولقاها مازال جالسة حيرة فين تمشي. وقف الأمير قدامها وتسحر بزينها وشبابها، أما هي وقفت خايفة وقالت: ماشي أنا اللي هربت العودة مولاي، راه هاد السيد اللي داها. ضحك الأمير وقال: ماشي العودة جيت، ولكن جيت نشوفك. شاف الأمير ضفايرها وعرفها مولات الشعر الطويلة. إيوا جلس الأمير مع غلالة وسمع حكايتها، وتفتن بفطنتها وذكائها، وعرض عليها الزواج والعيش في القصر. فرحات غلالة وبالعرض قبلات، وعرفات أن الصبر آخره كله خير. في القصر كانوا 3 ديال الجاريات حاقدات، وبغاو يفوزوا بقلب الأمير بأي طريقة، بالسحر ولا بالشعوذة ولا بالغش ولا باش ما كان. ملي دخلت غلالة للقصر كانت كي البدر والنجوم دايرين بيها. الخدم والحاشا سيدي تناوبوا على خدمتها. الحرير هي اللي تلبسو والجوهر تزين به، وهذا الشي شعل نار الحسد والغيرة في قلب الجاريات. بقات 3 أيام من العرس. في الليلة الأولى سلات وحدة منهم البيت غلالة باش تشوف اش كدير باش تكون في هاد الجمال. ايوا شافتها كتغلي الزيت وتغمس فيها رجليها وتخرجهم كيلمعوا بحال الذهب. قالت الجارية في سرها: ساهلة مهلة، زويتة مغلية ورجيلاتي يلمعوا. وبسرعة سدات عليها بابها وغلات الزيت، وغير خشات فيها رجليها حتى فضحات الدنيا بالغوات وحرقات رجليها. ومن داك اليوم ولات تزحف على يديها. اما الليلة الثانية تسلات الجارية الثانية البيت غلالة وشافتها كتكحل عينيها بالرماد الكحل. وقالت الجارية في سرها: ساهلة مهلة، كاين العود والرماد موجود، ما الناس الليلة حتى نضربها بتكحيلة. إوا وجدات الكحول وتسمرات قدام المراية، غير بدات تكحل فرحانة وحلات عينيها حتى لقات راسها ما كتشوف غير الظلام. أداليها الحسد البصر وعمالها البصيرة. في الليلة الثالثة والأخيرة الجارية الثالثة ما كان سهرة أحسن من خواتاتها، حتى هي تسلات البيت غلالة وشافتها كتحني يديها بالصلصال الأحمر. فرحات وقالت: سهلة مهلة، الناس محنية ونفيق مهنية. مشات الجارية لبيتها وخلطات الصلصال الأحمر بالماء وطلصات يديها ورجليها، ونعسات ليلتها تحلم بالصباح. في الصباح ملي فاقت لقات يديها ورجليها تحجروا وما بقات قادرة على الحركة. وعرفات الجاريات أن الحاسد غادي للخسران مهما طال الزمان. وهكذا يا الحباب أخيرا حلات الفرحة بوابها الغلالة، وانطلقات الفرحة في البلاد السعيدة. وداز العرس 3 أيام، فرح فيه الصغير والكبير والغني والفقير. واللي زاد من فرحة غلالة أنها عرفات أن مرات باها قاسية القلب ماتت بمرض قبيح، وباللي الأمير قبل يجمع الشمل. وهكذا يا الحباب سالت حكاية غلالة، حيت غلالة ما بقاتش غلالة، سكنت قصر كبير وتسمات بشمس الضحى. لا شمس الضحى اللي كان في زمانها الخير والخمير، لا ظالم ولا مظلوم ولا غالب ولا مغلوب. وانا مشات حكايتي من واد لواد وبقيت معاكم يا الجواد.